كانوا يهتفون قبل قليل. سمعنا الانفجار. نعم سمعنا الانفجار. زوم على الشباب. نسمع انفجارات هنا الآن في مدينة القدس. نسمع الانفجارات في مدينة القدس الآن. انفجارات في مدينة القدس، صواريخ. الشباب خرجوا الآن من هذه الساحة، وحالة حقيقة من السعادة التي نراها عند الشبان الذين يعني يحيون هذه الصواريخ الفلسطينية التي وصلت، وهذه المشاعر التي نستطيع أن نراها الآن على الهواء مباشرة. نحن هنا في ساحة باب العمود، وصفارات الإنذار التي دوت قبل قليل، بل وسمعنا أيضا الصواريخ التي نستطيع أن نسمعها الآن مرة أخرى. نعم مرة أخرى. الشباب يا أخي، على الشباب. مرة أخرى نستطيع سماع الشبان الفلسطينيين معنا. يبدو أنها لربما أيضا القبة الحديدية في مدينة القدس. الأجواء هنا غريبة جدا. هنالك طبعا صفارات الإنذار كما نستطيع أن وصلني الآن قبل قليل، لأن هذه الانفجارات بالقرب من منطقة بيت حنينة. الجنود الآن عمليا أيضا في حالة غضب، ارتباك. الصورة التي نصلها لنا الآن من باب العمود صورة الاحتفال، ولكن